احنا صدام حسين الف رحمه على روحه. انا باعاني عشت بزمن صدام، ال1500 كانت تعيشني اسبوع. لانه اذا 2000 زايد. والربع دينار كنت طالب مال مدرسه، ال 100 دينار كان ابويا يعطيني ال 100 دينار اشتري بيها لفتين فلافل وبطل بيبسي. الله وكيلك انا عشتها. صدام حسين جاب الفلسطينيين للعراق وجاب المصريين للعراق، احنا كنا في حاله حرب محتاجين، لان كان شعب صغير، مو هسه شعب 40 مليون و42 مليون ومن عدد دول وياك. زين، هسه انتو يا شعب العراقي، يا وزير الداخلية او يا محمد شياع السوداني، انتم من تطببون هاي البنغلاديش للعراق وخالين هاي العراقيين تشتغل 1000 و10000 وتبطل البنغلاديش خمس ورقات بالشهر الى ست ورقات، واكله وشربه ومنامه، واللي يتحارش بالبنغلاديش يقاوموه عشارية. ما قصدك حسن؟ ما قصدك بروح ابوك؟ هسه هذا شارع الصدرية من النهضة اجيب لك اياه، ما اقول لك من شارع فلسطين، ما لان ما رايح الشارع فلسطين، اجيب لك اياه من النهضه، الفضوه عرب، لابو سيفين، لابو شبل، القنبر علي، لحد نهاية الرشيد، هذا كله ثلاث ارباعه بنجلاديش، روح باوعها كلها. وهسه لا تطب دورية. هاي المحلات. كلها كلها، واللي عنده شيء وياي يخاف مثلا يسبني، هاي خليه يجي يسبني قدامي. كل هذول بنجلاديش واغلبيتهم بدون فيزا، يعني ماكو. هسه باوع بالقران حتى مبيتينهم بشقق، اذا وقف عربانتي بالشق يم الباب الشقه، اوقف عربانتي يم باب غرفتك حسن، بروح على امك، بروح على ابوك، بس لحظه، لا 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 لا، لحظه، رحمه على امك، مو احنا تعبنا. انا شاب عندي اربع جهال، بجيبي 1000 دينار، نايم بالبيت، وحق لا اله الا الله. الحمد لله انا ابويا واخوتي موجودين، شريد ادق بابهم يعطوني، بس انا ليش؟ انا لي حقوق احسن من البنجلاديش. هسه انت مكان ما تشغل بنجلاديش ينزل لك الكيه، فشغل عراقي، شغل عراقي. ايش قد تعطي للبنجلاديش؟ 10000، 15 طيال العراقي خطيه صاحب عالة. هذا هو استاد العراقي لا يشتغل. لا عمي، هسه ايش قد استاد، هسه ايش قد صار لك ويانا؟ ايش قد صار لك؟ شفتني ما اشتغل؟ شفت هذا الولد ما يشتغل؟ انا حتى بالمجاري اشتغلت، انا 7 سنين اشتغل بالمعدات الثقيلة مال المجاري، حداد مال بايبات وحداد ارجون، تعرف شنو ارجون؟ مال السفن يعني. وانا قاعد وانا بالاصح من التسعينات جبتها، من ال 97، 98، انا صايغ مال ذهب طراش، اقعد هسه هاي الايد الحلوة طراش ينحت نحات، يقعد اي يقعد والله على ابو شنو. بنجلاديش اكو دي يشتغلون بفلس ونص.